عليكم خاوتي. تغيبنا واحد الوقت، كنا في البلاد، كنت في البلاد في الشرق الجزائري. اليوم راح نتكلم على واحد الانسان هو راس الفكرون، يعيطولو راس الفكرون. شكون هذا الانسان؟ دوك تعرفوه ولا معروف في التواصل الاجتماعي، لانه يشتم ويسب، يشتم الشهداء نتاعنا، يشتم الرئيس نتاعنا، يشتم اولاد بلادنا. انا راح نتكلم عليه هذا الانسان، واللي ما نسميش اسمه، ولا دوك نسميهم بعد اسمه، نسميهم بعد. هذا الانسان يخدم taxieur، ال taxieur تاعو في طاكسي في برمنغهام ولا برمنغهام بعد لندن، مش بعيدة. هذا الانسان الطاكسي تاعو اللي يخدم فيه مرحاض، c'est des WC. تعرفوا وش هي un WC؟ الواحد العبد كي يروح يستراح يروح dans un WC، هو يروح يلم هذوكم الخابطين، اللقطاء، الدعارة، هذيك هي خدمته، يهزهم يوصلهم، وكي يوصلهم هم مخدرين بالمخدرات وبالكحول وبال وش تحب، يستراحوا في الطاكسي نتاعو. الطاكسي نتاعو ولا مرحاض. ها وعلاه نقول بلدي ولا مرحاض؟ ودي صح، هذه صح. كي تروح انت تخدم غير مع الملاهي، ها واحد يخدم غير مع الملاهي، يهز ويدي الناس مخمرين، الناس ما ينجموش يمشيو، وفي بعض الاحيان même pas يخلصوه، même pas يخلصوا طاكسي. طاكسي يقول غير روحوا عليا بركة باه نستريح. باه هو هذايا الانسان يخدم معاهم راس فكرون هذايا. دركا راح نسميه، هذا اسمه اسعد الشرعي، المدعو الشرجي، والمدعو لا شعري، لان ما عنده حتى شعره في le corps تاعو، ni فوق راسو ni في بلاصة اخرى اللي ما نسميهاش، لي ما كان حتى شعره، ما عندوش الشعر، وما نعرف به يشعر هو والله. دركا هدايا يتهاجم على الجزائر اكثر من المغاربة، اكثر من المغاربة اكثر، ولا عدى منار سليبي ولا عداهم كل بالسب والشتم تاع الجزائريين. Bon alors انا يا حبيت نفهم حاجة، راح للقاطر باه يشوف مباراة. المباراة هذه اللي شافها ما كانش، الله غالب، ما كانش فريق اليمن هو مليح. فريق اليمن هو خسر مع نيجيريا. نيجيريا فريق قوية، نيجيريا فريق قوي ومعترف به في افريقيا. نيجيريا صعيب، فريق تاع نيجيريا. اليوم فريق اليمن خسر معاه 2-0، ça va، كيما خسر المروك مع فرنسا. اذا هدايا فريق اليمن ما تحدثش عليه. هدايا اسعد لا شعري، لا شعري ما تكلمش على فريق اليمن. فريق اليمن مليح، انا يعجبني، وانايا من وليت نشجع فريق اليمن. انايا قولوا لي برك وقتها يلعبوا، دوك نشوف نتبع شوية المباراة تاع الجهة هذيك ونتبع فريق اليمن. انا ندعم فريق اليمن، كنت تجيني الفرصة ندعم فريق اليمن ونتكلم عليه. وخسر 2-0 مع فريق النيجيريا. بما ان اليمن في حرب اهليه لا تسمى، كل 10 دقائق يموت طفلا، هذا عبالو بها. ما تكلمش عليها شعر يدي، ما تكلم على الفريق تاع اليمن، ما تكلم على الأطفال الذين يموتون في اليمن. انا ظنيت ملي مشو يماني، خلاص مشو يماني، هدايا مروكي مخزني، مروكي مخزني، داوه المروك، داوه المروك، داروا له piqûre، حتى piqûre ابره، ابره حطوا له ابره. وما نعرف واش داروا له، سحروه، حطوا له في الطاجين، في البسطوله هذيك لها عند واحد مخربي، مروكي، يقولوا مخربي ولا مروكي، enfin bref، ما نتكلمش عن المخربه اللي فيهم، يكفيهم هم déjà خسروا 2-0. وكما يقولوا الله الوطن الطائره، voilà، هزوا الطائرة وروحوا تروحوا، وراحوا يروحوا ولا ما نعرف واش داروا، ولا وحايد قاعد البنات قعدوا لتما، راكم عبالكم وعلاه. نرجعوا لاسعد، لا شعري. انا نوصيه، انا كون يحب يداوي باه يديروا له شعر يروح لتركيا، مهم فينا الناس كل ولا يروحوا من اوروبا. راني في اوروبا الان، انايا في معدي بركه، مشني عايش في اوروبا. من اوروبا يروحوا لتركيا باه يديروا لهم شعر. الناس اللي ما عندهم شعر في راسهم شوية هكا، اصلع هكا ولا حاجه، يروح لتركيا، عندهم طبة وعندهم clinique، مستشفيات تاع باه يحطوا شعر للناس. وعلاه ما يروحش هدايا؟ وش يستنى؟ كاين حاجة دي لازم يديرها باه يولي عنده شعر. كل ديما لابس كاسكتة كاسكتة كاسكتة، ما بين الكاسكتة وراسه كان ينبتوا les microbes، ينبتوا les virus، ينبت كلش. قريب عنده تحت ما بين راسه وش حط فوق راسه، كاين عركة كبيره، كان العرق متعارك مع les virus. ما انا شوف اسعد لا شعري، وروح لتركيا، روح لتركيا ويديروا خدمة ملاحه، ولا تقعد 6 اشهر يولي عندك شعر، يولي عندك شعر، تولي اسعد الشرجي، ها ما بقاوش يسميوك اسعد اللا شعري، فاهم؟ voilà. وحاجه تانية، اسعد لا شعري، كي دير شعر في تركيا نوليو نعيطوا لك اسعد الشرجي. كاينه حاجة اخرى، او هناك طبيب اسنان تانا، كن عندك شوية وقت روح تشوف طبيب الاسنان كاش ما يعدل لك سنيك. سنيكم واحدة رايحة في اليمين، وعنده سنة رايحة من الجهة الاخرى في اليسار، وعنده تانا واحدة شفتها خارجه. زيك راح تولي طبع، راح تولي يونيان، السنين خارجين هكا. روح داوي روحك، روح داوي روحك يا واحد، يا واحد ما نقول الشرموط. enfin bref، بالك راح للمغرب باش كاش ما يبل القرن، عبالكم بيها، او ما عنده ni مرا ni دراري، je crois عنده مشكل، مشكل جنسي، عنده مشكل جنسي. انايا 90% مشكل جنسي عنده، وعنده مشاكل اخرى. على كل حال نفسي، عنده مشاكل نفسيه. ودوك نقول لكم علاه عنده مشاكل نفسيه. كي يتكلم ولا يتكلم غير على التبون والتبون والتبونيين والتبونه، بصح مرة واحدة ما فسر لنا وعلاه يكره تبون، لماذا يكره تبون ولماذا يشتم في تبون. ما فهمناش، مرة واحدة ما فسرها. يا أخي اسعد الله شعري، فسر لنا وعلاه، لماذا تشتموا تبون؟ واش دار لك حاجة وما خلصكش؟ تعدى لك على أختك؟ تعدى لك على من؟ وش دار لك تبون باه تشتموا؟ كل ما تتكلم تشتموا. alors انايا فهمت حاجه، comme هو عنده مشاكل نفسانيه، بما ان الطاكسي تاعو مرحاض ويخدم غير مع العاهرات و les boîtes de nuit، كاش ما بالك يلقى ولا ما نعرف عليه. ما انا حبيت نفهم حاجه، حبيت نفهم حاجه، كي يتكلم على تبون، هناك من يقول انه يتكلم ويشتم في تبون اكثر من المغاربة باجمعهم. انا يا ظنيت بما ان عنده مشاكل عقلانية. ومشاكل نفسية ومشاكل جنسيه، المشاكل دي كل في راسه، وما عندوش شعر وسنيه ما رايبين. واحدة رايحة في اليمين واحدة الاخرى رايحة في اليسار، متعاركين، اليسار ضد اليمين كما في السياسة في فرنسا، كما هكا سنية متعاركين. Voilà، donc المشكل تاعو يحسب، حط في باله باللي تبون هو بشار الاسد، كيما هم عندهم مشكل كبير مع بشار الاسد. بشار الاسد هلكهم ولا ما نعرف واش دار لهم، او غلط في البلاد، او غلط في البلاد وغلط في الرئيس. او تبون هذايا ورئيس الجزائر، ومش بشار الاسد، مش بشار الاسد. بشار الاسد يحسب فيه بشار الاسد. كيما ديك كاينه واحدة اخرى، هذه البيكوره المغربية اللي دارت له كيما هكا يا خاوتي. كي داروا له البيكوره المخازنيه ولا يحسب في تبون، يحسب فيه بشار الاسد، والجزائر يحسب فيها ايران. ازك انا مشني راح نقول له، انا ما نقولوش روح ادرس الجغرافيا والتاريخ والسياسه، ما نقولهالوش، لان داروا له بيكوره المخاربه المخزنيين، داروا له بيكوره. كي يديروا له بيكوره لازم يديروا له بيكوره ثانيه، بيكوره ثانية باه تنحى الضرر النفسي تاع البيكوره الاولى. بيكوره الابره، ابره داروا له الابره وحصلوا فيها، ولا اكثر من المراركه، ولا يشكر في الملك اكثر من اللي كان يسبوا عنده شهرين، ولا او كل مرة بيكوره جديده. راح حب يجي الجزائر، قالوا له روح تقود علينا، واش نديروا بك؟ سلحفات كيما نتايا واش نديروا؟ ما عندنا الفكرون، وعندنا في الجزائر معمرها فكرون في الجزائر، راس السلحفات هذا. اذا نرجع للتناقض نتاعو. يحسب في تبون، bon d'accord، وبالك طويل كيف وعنده القامة نفس القامه، بصح ما عندوش نفس الوجه. ها والجزائر ما تشبهش لايران، الجزائر في شمال افريقيا، الجزائر اي في شمال افريقيا ماشي في اسيا. وش بيك هدايا؟ ها اي ماشي في اسيا. ها يسعد الاشعاري. كاين حاجة اخرى وسي حبيت نقولها. كي راح لقطر، المخابرات المخزنيه قالوا له غير ما تقعدش، غير ما تقعد. وهي اخي دار deux matchs وما شافتش نصف نهائي، ما شافتش نصف نهائي، هرب، خاف من الجزائريين. وهي ما كان والو، مع واحد ما بالو به ي exister. هذا فكرون كيما دايا. انا ما نفهمش الناس اللي يروحوا له يتفرجوا عليه. انا رحت بالمناسبة مرة ولا زوز، سمعت وش يقول، راح نتقيا. داك هو موالف بالقي، تقياو له في الطاكسي تاعو العاهرات ولا المخدرين ولا الخابطين، يخرجوا خابطين من الملاهي ويروحوا يخراو حاشاكم وحاشا قدركم في الطاكسي تاعو، هاي خدمته. Voilà، donc اني الفيديو هذه ما نعرف طويلة ولا قصيره، 13 دقيقه. دوك نزيد نركبها خاوتي. يعني كاري طوموبيل درك، يعني في باريس، في الدخلة تاع باريس، الدرجة -1. ونقول لكم انايا ما نخبيش عليكم، الاحتفال تاع فرنسا كي ربحت المباراة 2-0، شفنا عرب مع فرنسا، سقسيناهم، انا سقسيتهم، انا قلت له انت واش اصلك؟ Alors تلقى واحد اردني، تلقى واحد من الاردن، من الاردن ومع فرنسا، تلقى واحد، سقسينا هكا. الفيديو عند واحد حبيبي، دوك كاش ما نعقبها. كاين واحد، كاين جزائريين طبعا جزائريين، كاين توانسه تانا احتفلوا ب كي ربحت. مش كله، انا مش قاعد نجمع كما يجمع الشماته تاع اسعد الله شعري، قاعد يجمع الجزائريين الجزائريين كما قال لي قاوري كي بالقاوريه: les Algériens t'emmerdent، تبون t'emmerde، pauvre con. واحد القاوري حبيبي، قاوري فرنسي، فرنسي، اصول فرنسيه. مرة شفنا فيديو، كنا نشوفوا في فيديو في يوتيوب، وقلت له دور دور في يوتيوب، في التلفزة تاعو، التلفزة في داره، عرضني هكا، رحنا نقصروا شويه. نعت لي في التلفزيون، قلت له حط حط، كان اسعد لاشعري، قلت له est-ce que tu peux mettre cette vidéo s'il te plaît؟ حطها حطها. من بعد اسعد لاشعري قاعد يزعبط ويطلع ويهبط وتبون والتبونيين وما نعرفوش. قال لي نطق القاوري، فرنسي، نطق القاوري، قال لي mais qu'est-ce qu'il raconte؟ معناتها واش قاعد يحكي هدايا على اسعد الاشعري. قلت له انا، جاوبته، قلت له il est en train de critiquer l'Algérie et d'insulter les martyrs et d'insulter les Algériens. قال لي bon، قال لي mais qui il est؟ وكان drapeau تاع المروك من ورا، il est marocain؟ قلت له انا، جاوبته، قلت له non، il est pas marocain، il est yémeni. mais bon sang، قال لي هكا، ولا نطق لي انايا هكا هكا، قال لي mais bon sang، qu'est-ce que ça peut lui foutre؟ Il est du Yémen، il ferait mieux d'aller s'occuper de la guerre au Yémen. هكا قالها لي، او قاوري وما عبالوش بالقضيات هذوما، ما يعرفهمش. نتكلموا في حوايج اخرى، بصح لا، الحوايج هذوما تاع المراركه والمخازنه وديك ما نتكلمش معاه، ما نتكلمش. إيه، باش نعت له فيديو تاع حار فيه، قال كيف ما من اليمن، ها comment se fait-il، قال لي، qu'un ressortissant d'un pays loin de l'Algérie، pourquoi il insulte les Algériens؟ قلت له، جاوبته بكل صراحة، قلت له ben mon ami، je sais pas، مشنا عارفين، انا مشني، انا جزائري وانايا مع تبون وتبوني وافتخر، ونخراو عليك يا سعد الشعري واضرب راسك مع الحيط. تبون عنده عهده ولا زوز، ولا زوز، زوز بركه، انا نقول زوز، عنده زوز عهدات الجايه، يا واحدة في الطريق يزيد يقعرك bien comme il faut. ونحي من بالك باللي هو بشار الاسد، نحاها من بالك، نحاني زين ما ترقدش، déjà ك مش كراك هذاك، خايف على روحك، خايف لا يبعجك جزائري وتبوني. تبونيين وما يسامحولكش، عبالك والله يحكموك التبونيين. voilà، نرجعوا للقاوري هذاك صحيبي، والله حار حار فيه حار فيه. من بعد سقساني، قال لي mais pourquoi il fait ça؟ قلت له je sais pas، قلت له ما عباليش انا وعلاه يسب في الشهداء واحد، انا ما على باليش انا. قال لي moi j'ai jamais vu quelqu'un qui n'a aucune raison، يعني ما عنده حتى وش عنده دليل ولا عنده حاجة باه يسب فيها الجزائر ولا هذا. بالنسبة للقاوري هذايا، هذا السيد ما عنده حتى معنى وما يلزم حتى واحد يسمع له. وانا كي نشوف، نروح نشوف، كي شفت مرة فيديو تاعو 15000 vues، ما نعرف 30000 like، زك زك. تفيقوا مع رواحكم، تروحوا تشجعوا طحان كيما دايا، شماته كيما دايا، مريض نفسي كيما دايا، تروحوا له في اللوحة تاعو. كاين المخاربه هذوكم، الذباب الالكتروني هذيك، عندهم centre d'appel، centre، شركة دير غير الجزائر، تخدم غير الجزائر، مخلصينها، مخلصها المخزن، تخدم غير الجزائر، ونهار كامل وهم في les likes وفي الوحايد وفي les commentaires، الذباب الالكتروني. او 30 كيلومتر على الرباط انا اظن عندهم centre d'appel ومتخصص بالسب الجزائر، باه يديروا في التواصل الاجتماعي يشتموا الجزائر ويطيحوا في سمعة الجزائر. يا حبيبي، عبالكم الجزائر اي كل ولاية بلاد، كل واحد وكيف ما، كل واحد وكيف ما، même الكلام مش كيف كيف. كي نتكلم اللهجة تاعي انايا من الشرق وتحكم اللهجة تاع وهراني، مش كيف كيف. ها هما يحسبوا الجزائري c'est un prototype، prototype هكا كيما تقول هاو. هاو كيف ما الجزائري، هاو كيف ما يتمشى، هاو كيف ما. لا يا اخي، راكم غالطين 1000%. نتوجه للشعري في الجزائر كان وحرية الرأي، حرية الرأي. اسمع، اسعد بوشعرة ولا بوشعري، عنده شعرتين، هيا نعطيو له، نديروا له cadeau زوز. في المروك هل سمعت واحد ي critiquer؟ هذه هي الديمقراطية الحقيقه. ها هذه انتم تهضروا على الديكتاتوريه، ديكتاتوريه، ديكتاتوريه. في الجزائر عبالكم تروح القهوه، تروح في قهوة ي critiquer تبون، يشتم تبون، ي critiquer شنقريحه، يسبوا، عنده الراي نتاعو، الراي مهم جدا. احنا عندنا حرية الراي يا اخي. وروح انت في قهوة في المغرب وقول لي شكون اللي يتكلم ولا شتم ولا حاجة على الملك نتاعهم المنبطح ولا منطبح ولا منطبع ولا ما نعرف عليه. كل واحد ي critiquer يهزوه يبعتوه ما نعرف وين، تزمامرت ولا ما نعرف وين يبعتوه. هذه هي حرية الرأي، هذه هي المملكة المغربية، هذه هي. ها اتحداك تجيب لي مروكي في المغرب او كاين احرار البرة قاعدين يتكلموا على هدايا اللي عايش في فرنسا دي، حتى بلاده ما عبالوش بها، حتى بلاده ما عبالوش بها، وفي فرنسا وقاعد يخبط. voilà، il faut appeler un chat un chat. انتم قاعدين نعتولي واحد مغربي في المغرب عايش لتما وي critiquer، critique politique، ينجم يغلط. L'erreur est humaine، الغلطة انسانيه. ما يغلطش هذايا الملك هذايا، ما يغلطش. لوي 14، لوي 14 غلط، نحاولوا راسو. وشي هدايا الملك ما يغلطش؟ ما تنجموش تتكلموا له على نسبة المعيشة، تتكلموا له على وعلاه نحاولهم ديارهم الصهاينة، نحاو ديار المغاربة وسطوطنوا لتما. ما تنجموش تهضروا له. الناس كاينين وحايد حطوهم في الطريق مساكن، نحاولهم ديارهم، قالوا لهم هذوما الديار هذه، المخزن قال لهم الديار هذه تاعهم من بكري تاعهم وخلاوها، ودركا رجعوا ما لا اخرجوا من الدار. ولاد بلاد، ما تنجموش تهضروا هذه، ما تنجموش تهضروا الملك نتاعكم ت critiquer وه. انايا ما je suis étonné، étonné. ومن بعد تهضروا على حرية الراي و les droits sociaux. Ben enfin voilà، انايا راح نحبس، اني قريب نوصل خاوتي. الفيديو هذه يكون عجبتكم حطوا لنا des likes. مشني راح نحاولكم، اللي يحب يحط يحط، اللي ما يحبش يحط ما يحطش وفرات. voilà، ما ينحيولناش la chaîne بركا، خاطركش المخاربه مدخلين عليا، نحاوني deux fois ويوتيوب رجعتني deux fois، او يقول لك القاوري jamais 203. هاي اخوتي، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، واتمنى لقاء عن قريب. السلام عليكم.